يلا يا جدي. يا طه مش قادر انزل، بقول لك مفيش حاجه اسمها مش قادر تنزل. هتنزل يعني هتنزل. بقول لك على حاجه، ايه رايك نروح السوق نتمشى شويه ونتفرج كده على الخان؟ مش عاوز ابعد في السوق. انا مش عارف ايه مشكلتك مع السوق. طيب اقول لك على حاجه، لو قلقان من حد ما تقلقش انا معاك. ده بقول لك على حاجه، بلاش السوق، ايه رايك نجيب عجل ونذبحه؟ انت بتحب تذبح بايدك. انا عاوز انام يا طه. مفيش نوم يعني مفيش نوم. طب اسمع، عمتي نبويه عامله شويه ملوخيه، ايه نروح ناكل لقمه ونروح على جامع السلطان حسن نصلي، ايه رايك؟ ايه بلاش نصلي؟ ماشي نروح نصلي. احبك بقى كده لما تسمع الكلام. يلا يا جدي. الف انا مش قادر يا طه. برضه مش قادر. طب ايه اقولك بقى، لو ما اكلتش انا كمان مش هاكل اهو. بنت فاطمه فيه؟ راحت تزور ام العواجز وتدعي لصالح يرجع بالسلامه. قولوا امين. امين يا رب العالمين. اللهم امين يا رب. ما بتقولش امين ليه يا حاج حسنين؟ مش عايز صالح يرجع ولا ايه؟ ليه ياما مش عاوزه يرجع ليه بس؟ ده طول الوقت بيدعي ان ربنا يرجعه بالسلامه. انا مش قادر لك النهارده يا وصايف. ما تصلي على النبي في قلبك بقى يا وصايف. انا قلت لك يا نبويه بلاش انا اطلع، انت اللي صممتي. افتح الباب يا عيشه. ازيك يا عيشه؟ طبعا لسه صاحي. لقيتك كحل يا سيدي، انا كنت مقضيها الوش الصبح مع اصحابك. عاجبك كده؟ صباح الخير يا جدي. صباح الخير يا ولدي. صباح الورد يابا. اهلا يا اخويا. خلاص لو شكلها كده ما فيهاش اكل، تعال بقى نروح الجامع نصلي. يلا بينا يا طه. يلا.